مشاهدينا رحبوا بكم معنا في عدد جديد من برنامج من عمق الجزائر اللي يجيكم هذه المرة من ولاية باتنة. ولاية باتنة تنقلنا بالتحديد لبلدية تلخمت، هذه البلدية الحدودية مع ولاية سطيف. جينا لها باش نكتشفوا ونتقربوا من السكان ديالها ونشوفوا طبيعة العيش ديالهم. ما نطولش عليكم، تبعوا معنا. électricité ما كانش، الماء ما كانش، القرب رايحين يطيحوا لا غالب علينا طول احنا في الميزيريه، ما عندنا واش نديرو. عندي 300 تاع ال chômage، نشري 100 دول سوميه. معاناة كبيرة ما يعانيوها باش يروحوا يجيبوا الماء على الحمار، طريقة جد بدائية. الوزير ما حبش يحل. شكون هذا اللي ما حبش يحل الماء؟ الوزير ما حبش يحل الماء. بلاصة معزولة ما فيها لا طريق لا dispensaire ni والو، ما فيها حتى حاجة. الخير نهضر كان الشاويت لقى خام القريش على فوق القريش الوادي نخي. قعدت واحد 15 يوم هي مريضة، هي مسكينة حتى الماكلة ما تاكلش. كي زيتها السبيطار قالوا لي السكر. مساء الخير. السلام عليكم. واش راك خويا؟ لاباس؟ الحمد لله. مساء الخير. واش راك؟ لاباس الحمد لله، الحمد لله. واش؟ والله غير كنت في المدرسة. كنت في المدرسة؟ اي وصلت الطفلة تاعي ورجيت. وصلت الطفلة تاعك؟ oui. كاينة العائلة عم يطيبوا وقيلة. عم يطيبوا في الكسرة. اي. مازالكم طيبوه على الحطب؟ مازال. والله غير مازال نطيبوا على الحطب. ما كاش الغاز؟ الغاز ما كاش، وانا مريض لا غير مثلي ما عنديش باش نشريه. وعندي قرعه واحدة كتخلص لي نهزها ونروح نجيبها شحال بعيدة باش تجيبها؟ من واحد كيلومتر. كيلومتر كامل. نروحوا نشوفوا برك كيفاش. ان شاء الله. ها واحد نروحوا نشوفوا يعني جينا على غيله لهاد العائلة لقيناهم يعني الحالة. خالتي والله غير غالب. شوف انا راني مريض، بنتي مريضه. واش بها بنتك؟ السكر، عندها السكر. ربي يجيب لها الشفاء. صباح الخير اختي. صباح الخير. صباح الخير. خير. واش راكي؟ لاباس؟ لاباس. راكي طيبي؟ طيب. طيبيها على النار هكذا. راك تشوف طاجين تاع الطيب. ما عندكمش الغاز؟ والحطب كيف منين نجيبوه؟ نجيبو الحطب يابس. نجيبو الحطب يابس ونطيبو عليه كسرة. هذه هي ماكلتكم؟ هكذاك دائما. هي تسمى دائما هكذا. دائما هكذا. لا غالب ذوك احنا بعيد على الطريق والغاز ما كاش، ويقول لك يا صح يعني ما عندي لا غير باش عندي 300 تاع ال chômage، نشري 100 دول سوميه والله غير نجيبها من سوميه بنتك اللي عندها السكر. ايه. قولي لي دوكا او الحق يعني الحق الشتاء والبرد ومن داك الطريق تغلق طريقيتو، ما كاش كيفاش يعني تروحوا تجيبوا الغاز؟ كيفاش؟ احكي لي على الشتاء كيفاش تجوزيه لهنا. نطغي ما ما باين سواء لا غايلا نقيدها ما صرغو طيب كلش في العاف لا غاولاش نطغي ما نسواها ما العاف اغرهم تحيي نخدها ما دي برا سنانيخ وما شتا هذا الفل هذا خرط خل هذاك السخ هذاك السخ الماء كاع يدخل عليك. ايه وما شتا هذا الفل خرط خمس البال هذا السم خاغرهم ماشي انت ولاش غير نخدم غادنا الغاز ولاش غير يعني نعيا نخدم ما قوا نخدم عندنا طول الغاز. الغاز ما كاش. ولاش الغاز؟ علاش؟ الله يعاونك اختي، الله يعينك. وقتاش découvr يت بلي سميه عندها السكر؟ إيه والله غير كنهار طاحتنا ما على باليش كيفاه، انا ما كنتش باللي تسمى ما كنتش داير باللي هي السكر، هي حتى نطول عليها المرض وانا ما عنديش في هذيك الوقت لا غير باش نزل الطبيب. ما خليتها لهنا؟ قعدت واحد 15 يوم وهي هنا هي مريضه، هي مسكينه حتى الماكلة ما تاكلش. كي هزيتها السبيطار قالوا لي السكر. روحي احكي لي سميه. تحشمي؟ حشمتي؟ هيا سميه هيا هيا. تعرفي وحدك؟ ايه تعرفي؟ نعم. نعم. سمية تقرا؟ هذا الحد نجيب نديها تقرا هي ان شاء الله الا كتب ربي. ان شاء الله. قبل مازال شوية. وحدك. ايه ندير كنكون. شحال؟ هذو اللي هما شحال راهو؟ غرام 12 112. تما مليحة. مليح مليح تما كيف ما يفوتش غرام من فوق غرام 50 كل مليح. هذو اللي راهم غاليين عليا باطا تحكمني 6 ايام. هذه الباطا باطا تحكمني 6 ايام. هذه الباطا 150,000. وانت ما عندكش باش ما عنديش اقسم بالله ما عندي. كاين واحد la pharmacie في مسرة كي يعطي لي هذو حتى نخلص في ال chômage باش ندهم له. تما crédit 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 لي. والله غير درك مازال يسالي 150. والله ما خزر ما خلصوا ثاني. قلت له البارح فك رحت له قلت له كي نخلص في ال chômage راني نجيبهم لك. وكي تخلص لي هذه درك هاي بقى ما بقاليش بقى شوية ربي نكمل واحد 3 هذه les bandelettes. les bandelettes هذو. ولا سولو عندي زوج قاع نخلط تما ندير شوية من هذه وشوية من هذه. لا سولو بس ماشي غالي بزاف، يدير 80 الف باطا زوج قاع يشدوا لي الشهر. هذو اللي راهم غاليين. ولا سولي انت تشريها؟ انا نشري ولا غنشري مازال ما خدمتلهاش بطاقة الشفاء. نطلب من اي واحد اللي كان يعني قادر يعاونني حتى نخدم لها بطاقة الشفاء يعاونني على وجه ربي ولا على وجه الملكة هذه. يعني الاخ زيتون منصور راه يوجه نداء للناس يعني اللي يقدروا يعاونوا هذه الطفلة في عمرها 8 سنوات عندها مرض السكري في هذه القرية المنعزله. نعاود نقول قرية منعزله، تسمى لو كان يطلع لها السكر ولا يهبط لها السكر راح يطول باش يلحقوا بها لاقرب مستشفى ولا اقرب مركز صحي. تسمى يعني الناس اللي يقدروا يعاونوه بالانسولين وايضا les bandelettes اللي يقيسوا بهم السكر، لانه المدخول تاعو 3000 دينار في الشهر. يعني اللي يقدر يعاونوه فقط ويطلب الناس يعاونوه في الدواء تاع بنته. هذا ما كان. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. نطلب من اي واحد اللي كان يعني حاب يعاونني على وجه الله. كنت تشوف الحالة نتاعي لا غالب والله غير لا غالب. سميه روحي قولي لي، روحي سميه قولي لي، روحي احكي لي. توجعك كي ديري هذيك لهنايا توجعك؟ والفتي؟ شوية. والفتي؟ والفتك شوية. نعم. نعم. سميه تحشم مسكينه. حشمتي؟ حكيم قول لي، كل يوم تروح تجيب الماء هكايا؟ نروح كل يوم هكذا، نروح نجيب الماء، نعمر الماء. نصور انا وياك. هذيك دير هكذا. معاناة كبيرة ما يعانيوها باش يروحوا يجيبوا الماء على الحمار، طريقة جد بدائية يعني صعيبة بزاف. هنا باش تروح تجيب شوية ماء تشرب به لازم تمشي هاد الطريق كامل، يعني باقي مازال مشيناش même pas نصف المسافة. انا déjà بديت نعيا. هاد الطريق دائما يمشيها حكيم ولا الباباه باش يروحوا يجيبوا الماء اللي يشربوا به. مشينا مسافة 1 كيلومتر، يعني كيلومتر كامل باش لحقنا لهنا للعين هذه المحاذية للمدرسة باش نعمروا الماء. ما كاش الماء، ما كاش. كيفاش تعمر دوكا؟ روح عيط له. الوزير الوزير يعني لحقنا لهنا، مشينا هذيك ترى. وشنو؟ ما حبش يحل. شكون هذا اللي ما حبش يحل الماء؟ الوزير ما حبش يحل الماء. شكون هذا الوزير؟ الوزير سكن هنا ما حبش يحل الماء الناس. هو اللي عنده يقدر يحلهم الماء تاع الصوندا ولا ما هو اللي يقدر يحلهم، هو اللي يقدر يحلهم. هي وما حبش يحل. ما حبش يحل. وكي ما يحبش يحل لكم الماء واش ديروا؟ تعمروش؟ لا لا، نعمرك واحد السبانه، نعمرو يعطينا واحد الراجل. تما تزيدوا تروحوا بلاصة بعيدة اكثر. هاك قريبه شوية، قريبه. ودوكا ما يحبش يحل، ما يحلش. ايه يجي حتى واحد الكاميو يدي الماء هو يعطي له، يحل ال tuyau هذا يعطيو الناس. تما كي يجي الكاميو يدي الماء باش يحل الماء. sinon ما يحلش. ما لقيناش الماء لهيها في المدرسة، دوكا يمكن أن نروحوا لبلاصة واحدة أخرى نلقاو فيها الماء. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ما فيهاش الماء البلاصة هذه، بلاصة معزولة، ما فيها لا الطريق لا dispensaire ni والو، ما كاين حتى حاجة والو. ما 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 هذه ما راهيش تخدم، ما راهيش تخدم، ما كان والو، ما كان dispensaire ni الماء، ما التلاميذ، ما التلاميذ ما راهم ياكلوا، ما راهم ما عندهم حتى حاجة. وصلنا بعد ما جوزنا، يعني قضينا أكثر من ساعة وحنا نحوسوا على الماء. وصلنا حكيم، نحوسوا على الماء مع الدار. عينا عينا بزاف. الماء بعيدين. الماء بعيد بزاف. اي والله ما تشوفش مليح وما تسمعش مليح. اي صح، شاطر الله يبارك. ايوا كيف قال لك الاستاذ تاعي، انا راح. سمية عندها ميزة يعني لاحظناها فيها بما أن قضينا معها يوم كامل. سمية بالرغم من المرض ديالها، بالرغم من أنها لازم تقيس السكر ولازم يعني تتعس هايتو، لكن دايما الابتسامة ما تفارقهاش، دايما تضحك. حتى فؤاد فؤاد هنا اللي يقول لك السعادة لا تشترى بالمال. صح، هنا ناس فقراء، ناس منعزلين، ناس يعانيوا بزاف من نقائص كثيرة، لكن نشوفوا فيهم حاجة يعني ميزة تاعهم أنهم سعداء وراضيين بما قسمه الله. يعني القناعة صح كنز لا يفنى. هيا كريم. حقنا لهاد الدار باش. السلام عليكم الحاج. نروحوا للدار. لدارك؟ روح تشوف القرابة تاعك. هادو قرابة تاوعك؟ بسم الله. السلام عليكم. شوف الباب تاع الحوش. هذه هي الباب. الباب. ايه هذه هي دارك. السكنة يا بنتي راك تشوف السكنة نتاعي. يا الهي. معاناة كبيرة. روح تشوف الديار، روح تشوف. عنده 20 سنة. 20 سنة؟ ايه. وانتم ساكنين لهنا؟ ايه. انت روحي تشوفي ديارنا كيف عندي. روح وليدي تشوف لداخل، روحوا لهي تشوف. شوف الديار نتاعي. شوفي رايحين يطيحوا. شتي؟ نشوف. شوفي مليح تشوفي. électricité ما كانش، الماء ما كانش، القرب رايحين يطيحوا، الله غالب علينا طول، احنا في الميزيرية ما عندنا واش نديرو. الله غالب علينا طول، احنا في الميزيرية كبيرة. روحي تشوفي الدار الأخرى هذه. روحي تشوفي يطيحوا طول، شوفي الخيط هذا كله راح يطيحوا، راح تطيح. شوفي مليح. شوف تسمع حياتكم كاع انتم ساكنين في هاد الدار. شوفي بالله. روح تشوف، روح. روحي تشوفي. شوف الحيط هذا كله بسبب كل راح يطيح. ما عندكمش électricité؟ ما عندهاش، ما كان لا الماء لا électricité لا والو. كيفاش اخو عايشين هنا ni électricité ni ما؟ واش نديرو؟ ما عندنا واش نديرو. تيتي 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 نعيط لهم. كيفاش تعيطي لهم؟ نعيط لهم تيتي تيتي. سمعتي؟ عاودي عاودي عيطي لهم. نعيط لهم تيتي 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 تيتي. يجوا. يجوا. كت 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 كت. كت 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 كت. تيتي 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 تيتي. كت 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 كت. تما عندك هاد الدجاجات والشكاره تاع السميد هذيك وشوية قهوة وشوية سكر. هذا ما كان. هذا ما كان، بهادو راكي عايشين. هذا ما كان. راكي تشوفي. كت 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 عايشات وحده. وحده هي تجيها. الاستنتاج اللي شفناه هنا في هذه القرى انه تقريبا كل السكان يطيبوا بالحطب، يطفيوا بالحطب، يعني مازالها يعني الطرق يعني قديمة، طرق بدائية. احنا كنا نظنوا انه هذه الطرق يعني قلت ولا نقصت، لكن هنا موجودة بكثرة بكثرة، يعني انه الناس ما عندهمش الغاز، ما كاش الغاز، يعني حتى الغاز تاع القرعة ما كاش. هكذا تما تسخنوا بها وطيبوا بها. تسخنوا وطيبوا بها. بخير يما، واش راكي؟ لاباس. لاباس الحمد لله. السلام عليكم. مساء الخير. واش راكي؟ منين جيتو؟ ها؟ منين جيتو؟ هذيك اللي جارتها والاخرى بنتها. الله يبارك. هذيك كيما كنتي بنتها وانت جارتها. الله يبارك. قولوا لي كي تنوض، قولوا لي برك الصباح كي تنوضوا تروحوا تعمروا الماء وتجيكم صعيبة، احكوا لي. نسقيو. ايه علاش هضري بشاويه؟ هضري بشاويه. بشاويه. هضري نقريش، ما نقريش. نعم نسامحوك ما نقريش، نهضر كان الشاويه. تهضري غير ما نقريش على ما قريتيش. وادي نخي هي ما نقريش. هي نهضرها ما الشاوي نانيا نهضر. تهضري غير شاويه ما ما قريتيش. نقريش الحقيقة. شحال في عمرك انتيا؟ عندي انا 20 العوام. 20 ايه عندي. حق سير خشى كمل عمري وانت باقي قري خشى سير خشى. ايه واش ديري انت النهار في حياتك ولا اليومية تاع الشغل تاع شغل الدار؟ تداها ما دايرين قراش تتساوي بقول خير خير من روحها. انا ما نوض روح خيا. تما تخدمي؟ تما نخدم خمس شغل تاع الدار دايره. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك لاباس؟ لاباس يهنيك. الحمد لله. انت جارهم؟ انا جارهم. ايه جارهم، لو كان ما جارهم ما نجيبكمش لهنا عندهم. يعطيك الصحة الحاج. السلام عليكم. مرحبا قربوا مرحبا حناني. الله يبارك الله يبارك. يبارك فيك. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. يا خيرك يا ربي يا خيرك، زورتنا بركة ان شاء الله. الله يسلمك الله يسلمك. ريحي ريحي الحاجة، ما تشقيش روحك، ريحي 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 الحاجة. الله يبارك. الله يسلمك الحاجة. يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة ولاد الجزائر. الله يبارك يا خيرك يا ربي. الله يبارك الله يبارك. الحاجة راكي عايشة لهنا مع من راكي عايشة لهنا؟ يا حنانة ما هاي هم. معليش خليها تهضر بالشاوية. هاي هنا تشاويد، هنا تشاويد ولسان تعرف ما نعرفش العربية خلاص. ما تعرفش، قولها تقولنا برك معاونا يا عايشة لهنا. قال من تعيش ولا هي ما تنتعش قراني يديني تا القسم نخص ربي وخلاص. سبحان الله. هي القسم نخص ربي حنونينو يا اخي صح لي غير الخبر 300 السوماج. هذاك ما كاين. هي 300 السوماج جاي ربي خلاص. معامنا كي عايشه لهنا شكون كامل كي عايشه معاهم؟ قال شم قال من دي قال نص مغارتك. هاي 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 تمغارت نوما هاي هاي العائلة نوما سنت ذي السيس سنت ذي السيس نوما الشنتيس ربعة ربعة انتم لهنا. ها ربعة الشنتيس ربعة هايين سنت ذي السيس النتش داين. طبيب نخطاط اخي زريثة طبيب محسوب نخطاط ونروحو شغلي طبيب ونمرض يا نتمتايا دا غايداسا نعافر نعافر من بعد غير يرفع ربي الخير نسان نقيم ذا اللي هنا والعافية. يا طبيب لا قرا ندين ما تاي رب العالمين ماكش يا اخي تمرها من خلاص. نكملوا نزوروا الدار. يعني كما كل المنازل يعني كما قلت لكم زرناها عايشين على تربية الدجاج وإعانة المحسنين. واش تقولي للشعب الجزائري اللي حيشوفك الجزائريين واش تقولي لهم؟ نصح لك بدي واجبات. قادرك ما حدا باليش واش نقول. هاي صح. والجزائر واش تقولي على الجزائر بلادنا؟ واش تقولي على بلادنا؟ الزريخ ما تغاديني. ما تغاتيني يعني في الجزائر يعني ما تغاتيني بس انتيني ربنا هنا ربنا. امين امين. ربنا يصلح الشعب الجزائري ربنا. امين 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 يا رب العالمين. لا لا نشطل خاص ربي قدك وسخر خاص يا ربي تهني ذانخ يا ربي يسيخ داخ نهلا يا ربي يسيخ داخ المطر يا ربي تسيخ ذانخ كلش هذا يا ربي يا حنونين وغلواني بالله خرج روح رب. امين يا رب. امين يا رب الله امين. يعطيك الصحة. ابقوا على خير. ما ننساهاش صحيتي. يعطيك الصحة ابقوا على خير. بنهاية اليوم نكون وصلنا لنهاية هذا العدد من برنامج من عمق الجزائر اللي تقاسمنا فيه معاناة سكان بلدية تلخمت ولاية باتنا. احنا نضم صوتنا لصوت هذا المواطنين، نطالبوا السلطات المحلية وأيضا المحسنين أنهم يتفقدوهم ويشوفوا حالتهم، يعني ميزيرية كبيرة عشناها اليوم وشفناها. أنا ما بقى لي غير نشكر الفريق العامل معي ونقول لكم نتلاقاو الأسبوع القادم إن شاء الله وعدد آخر من عمق الجزائر.